متواضعين في الزمن الصبح قساي، ما بنتعالى زي وحدين يا زملاي. المغشوش عامل مفتري وغناي، جند الناقة في الدوبيت براه كفاي. مهما قلت عالم ولا زول قراي، ما بتلحقني في العلم والفكر والراي. الشي ده ورثة ما تلفيك تلتك ساي، من عند الكريم مكتوب منزل جاي. مهما قلت راكب راس تكوس الشين، تقع في ايدينا نلعب بيك لعب كشتين. سؤال بالله يا الشايف كلامك زين، ضرب النضال والحق عرفتو 200. المحترم يحترم مثلا قالوه كبار، والني ني مصيره أكيد بعود النار. قول أصبحت مكروه ومفتري وحقار، تقبل وين يوم تصبح تكون محتار. ما تتعالى في الفاضي وتعلني خريك، أبرد ساي ما في زول أصله شغال بيك. لو شايف رقبتك أنحن أقعب ليك، مقامك عندنا في الأرض تحدني عليك. كان في أوروبا أو أمريكا والسودان، إيه فضيحة ما بنتعالى للأخوان. الدايرين نقوله بالمليان قدامك عديل، كان ترضى أو زعلان. حباب الدارنا والمابين في 60، والخوانا نبقى لعجوة وعطر ياسمين. العامل مفتح والقال حنك سنين، ترانا الأصل والتقليد هناك في الصين. من ما قمنا لا قلدنا لا بنقلد، ما بنطناطة زي وحدين ساي بنشلد. تراه الفينا ورسنا وراسة يا المتفلت، ما بتلحقنا لو داير تقلد قلد. شي ما فينا لا بنقول ولا بنتكلم، مدارس نحن للأجيال تجي وتتعلم. الشايف رقبته علينا جاي بيتبلم، أمش أقرأ التواريخ قبل ما تتكلم، أمش أقرأ التواريخ قبل ما تتكلم. نجم الدين حماد. كل الجديد والحصري على قناة ود المعالية الفنجري.